وفي أجواء من الفرح والبهجة وتجسيداً لأواصر المحبة بين أبناء الشعب الأردني الواحد مسلمين ومسيحيين تبادل المواطنون في مختلف محافظات المملكة التهاني بعيد الميلاد المجيد ففي بيت الفحيس التقى أبناء المدينة لتقبل التهاني من كافة أطياف المجتمع الأردني وفعالياته الرسمية والشعبية مما عكس مدى عمق أواصر المحبة والأخوة بين أبناء المجتمع الواحد وبهذه المناسبة قدم رئيس بلدية الفحيس المهندس جمال حتر الشكرة لمكتب نورسات الأردن ممثلاً بمديرته الدكتورة باسم السمعان وفريق العمل على تغطياته المستمرة للأنشطة المسيحية في المملكة وفي مدينة العقبة جنوب المملكة احتفلت كنيسة الروم الكاثوليك بعيد الميلاد المجيد حيث تأمل الأب إبراهيم حجزين راعي الكنيسة في عظته حول مغارة الميلاد وبقول الملاك للرعاة إني أبشركم بفرح عظيم ولد لكم اليوم مخلص والخلاص الذي جاء به يسوع ليس فقط الذي تحقق بموته وقيامته إنما الخلاص اليومي هو الذي ينشده كل مؤمناً من الخطيئة والحزن والألم والصعوبات فالشعب السالك في الظلم أبصر نوراً عظيماً فيارب أدخل نورك إلى ظلمة قلبي وحررني من قيودي واملأني رجاءً وبعد قداس الصباح استقبل كهنة الرعاية رئيس مفوضية العقبة ونواب المحافظة وكافة مديري الأجهزة الأمنية وتم شكرهم لما أولوه من تقطية أمنية لكافة الكنائس متمنين دوام الأمن والسلام في أردننا الحبيب وفي محافظة الكرك أشاد عطوفة المحافظ الدكتور جمال الفائز باللحمة الوطنية والعيش المشترك الذي يتحل به أبناء الشعب الأردني جاء ذلك خلال تقديمه التهاني بالعياد المجيدة ورأس السنة الميلادية في دير رعية القديس مخائل للاتين في بلدة الاسماكية حيث كان برفقته عدد من المسؤولين في المحافظة وكان في استقبالهم راعي الكنيسة وعددون من أبناء الرعية الذين قدموا الشكر والامتنان لعطوفة المحافظ على هذه الزيارة الكريمة ولأفراد الأجهزة الأمنية على جهودهم طوال فترة الأعياد وفي قاعة كنيسة قلب يسوع الأقدس للاتين تلاعي العلي قدم مدير مركز شرطة شمال عمان العميد الدكتور تامر سليم المعاطة والوفد المرافق التهاني بعيد الميلاد المجيد بحضور راعي الكنيسة الأب علاء مشربش والكاهن المساعد الأب جوزيف السويس حيث نوه الأب مشربش بكلمته الترحبية بأن الأردن هو نموذج يحتذى في العيش المشترك وواحة للأمن والسلام فيه ينأكد العميد المعيطة أننا في هذا البلد أسرة واحدة يجمعنا حب الوطن بين كافة أبنائه كما أننا ننعم بالأمن والسلام في ظل القيادة الهاشمية الحكيمة